سلام حبوباتي، اليوم غنوجدو مع بعض واحد الديسير اللي هو رائع وراقي كيجي بنين، وكنتمنى من الله تجربوه. انا حاولت نبسط لكم الطريقه ديالو باش يكون سهل على الجميع. هنايا خديت الكنافه ولا القطايف بحال كيقولوا في هنايا في اوروبا، كيقولوا لها القطايف. قطعتها كما كتشوفوا فتات، ومن بعد عملت واحد المقله، عملت فيها واحد الطرف ديال الزبده، غنخليه يذوب شويه، ومن بعد غادي نزيد عليه من بعد غادي نزيد داك الكنافه ديالي. J'ai pris mes amis, j'ai pris le kunafa, j'ai coupé des petits morceaux comme vous voyez et j'ai fait revenir avec le beurre. كما شفتوا انا غادي نضيف كلشي، غنبقى نحمر فيها، كتاخذ شويه د الوقت باش كتحمر حيت كشمت لها على النار مهيله، وكنبقى دابا ساعه كندي فيها ونجيب حتى كنشوفها تحمرت مزيان. هنا نتوما كتشوفوا بدات كتحمر معايا شويه، غادي نكمل بهذه الطريقه حتى تحمر ليا مزيان. ها هي من بعد ما تحمرت خدات داك اللون الذهبي، غادي نخليها على جنب وناخذ واحد الكاسرونه ونوضع فيها واحد نص يطرو ديال الحليب. J'ai pris mes 500 ml du lait. Je vais rajouter un sachet de fleur à la vanille et je porte à l'ébullition. انا البنات هنايا زدت على الحليب ساشي ديال الفلون ديال الفاني. انا هذا عندي اللي فيه السكر، نتوما ديروا اللي ما عندهاش دير الفلون عادي بحال اللي كنوجدوا الفلون بطريقه عاديه. انا خليت داك الفلون ديالي حتى يبرد، وفي هذا الاثناء شديت واحد الكاس ديال لا كريم وغادي نطلعها هكا مع واحد شويه ديال السكر ماشي بزاف. الى لي في جي في مونتي 100 مليلتر دو كريم ليكيد. هنا البنات انا خديت هذاك الفلون ديالي من بعد ما جمع راسو شويه، غنديرو في الميكسور وغادي نزيد عليه واحد معلقه كبيره ديال الكراميل. انا عندي هكا الحليب نسلي هذاك العادي ديال كراميليزي. J'ai pris mon mixeur, j'ai mis mon flan dedans et j'ai rajouté une bonne cuillère de caramel. Ou je vais rajouter une cuillère de mascarpone. Si vous n'avez pas, vous mettez 3 carrés de fromage. البنات نتوما زيدوا واحد 3 ديال الفرماجات كيعطيو واحد اللذة هائله، ما تستغربوش ولكن كتعطي لذة هائله. هيا داك لا كريم اللي كنت طلعت غادي نزيدها شويه بشويه وغادي نطحن كلشي. après je vais rajouter ma crème et je mixe tout et je mets de côté. كما شفتوا البنات انا غادي نخليها على جنب وغادي نشد هاد البسكوي مالح، ما تستغربوش مالح ولكن كيعطي واحد اللذة رائعه، جربوها البنات. J'ai pris le gâteau salé. Vous trouvez pas ça bizarre mais ça donne un bon goût. Je vais passer au lait et après je mets dans mon Pérex et je vais rajouter mon flan, ma préparation. كما شفتوا البنات انا عملت واحد الطبقه ديال البسكوي اللي دوزته شويه في الحليب، وغادي ندير واحد الطبقه ديال داك الفلون اللي عندي اللي طحنت، وغادي نعمل واحد الطبقه ديال هذيك القطايف ولا الكنافه اللي حمرت بحال اللي كتشوفوا معايا. après comme vous voyez les filles, je vais rajouter une couche de kunafa. et après البنات غادي نعمل طبقه اخرى ديال البسكوي بحال اللي عملت المره الاولى، نستمر بهذه الطريقه. après je vais rajouter encore une couche de gâteau et après je verse la quantité qu'il reste. من بعد البنات هانتوما كتشوفوا هاني غادي نضيف هذاك الشيء اللي بقى ليا وغادي نكمل بالكنافه اللي حمرت.
غادي نعمل الطبقه الاخريه ديال الكنافه، ومن بعد نخليها في الثلاجه واحد المده ديال ساعه ولا ساعتين حتى كتجمع راسها مزيان. Après je continue avec encore une couche de kunafa et après je réserve au frais au moins 1 heure ou 1 heure et demie avant de la servir. هي البنات انا غادي نحتفظ فيها في الثلاجه مده واحد ساعه ولا ساعه ونص. من بعد ما خرجتها من الثلاجه زوقتها بشويه ديال الكراميل، كتجي البنات رائعه رائعه كما كتشوفوا في الفيديو. ما كرهتش كنت نذوقها ولكن صايمه غادي نرجعها حتى ان شاء الله الافطار باذن الله. كنتمنى تكون الفكره اليوم نالت اعجابكم، وبالصحه والراحه فطوركم، والى اللقاء.